غادي نبداو بسم الله. اذا بالنسبة للدائره الكبيرة غادي ندير فيها 9. اذا 9 ديال الاعمدة وغادي نقسمها على 12. اذا 12، 1، 2، 3، 4، 5، 6، 12 وحده هي 108. اذا 108 غادي نخدمو، وكذلك الصغيرة غادي نديرو 60. غادي نبداو بسم الله. اذا الصف على جوج، اذا غادي نخدمو ان شاء الله 108. اذا بسم الله، 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. اذا غادي نخدم 108 ونرجع. اذا غادي تخدموا 108 بهذا الشكل هكذا، ومن بعد غادي تمشيو للتالي ديالها هكذا، وغادي تاخذوا هنايا دابا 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 حبيبتي، اخ نعطيه لها هاتي وتسدي القراية عامرة. علاش قلتي لي الماء؟ غادي نبداو بسم الله، 1، 2، 3، وهنا غادي نمشي معاهم. اذا قلنا 9، اذا غادي نخدمو 9 الاعمدة. ها 2، ها 3، ها 4، ها 5، ها 6، ها 7، ها 8 و9. اذا هذه هي 9. من بعد ما حددتي 9 ديالك، 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8 و9، غتخدمي 8، 1، 2، 3، 5، 6، 7 و8، وغادي تسحبي بهذا الشكل هكذا، وغادي تمشي تخدمي كذلك 9 ديالك. هو نفس العمل تيتكرر. اذا غادي نخدم كذلك 9 بلا ما نطول. اذا من بعد ما تخدمي 9 كذلك، 1، 2، 3، 4، 6، 7 و8، وغادي تسحبي هنايا وغادي تخدمي كذلك 9 ديالك. اذا بلا ما نطول خصني نحصل على 12. اذا وهذه هي 9 صافي. دابا غادي نحسب 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7 و8، وغادي نسد هنايا. اذا حصلنا على 12، وغادي نمشي عند ديك 3 وغادي نحذف بهذا الشكل هكذا. اذا كنتي في 9 غادي تولي دابا في 8. اذا نطلعوا ب3، 1، 2، 3. اذا هذه وحده، ها 2 اعمدة، ها 3 الاعمدة، 4 الاعمدة، 5 الاعمدة، 6 الاعمدة، 7 الاعمدة و8 ديال الاعمدة. اذا كنا في 9 دابا 8، بقاو دائما نحذفوا وحده. اذا 8، 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7 و8. وبالنسبة لها 8 ما تتبدلش، هي. اذا نحذفو ونمشيو مباشرة لعند هذه ونخدم كذلك 8. اذا اخر وحده خدمتها، وغادي نجي لهنا ونمشي للثالثه ونسدها. اذا بهذا الشكل هكذا. دابا انا غادي نكتفي غير بهاد جوج سطور بنفس اللون، غادي نبدل الخيط. اذا خدمنا 8، اذا كنا في 9، 8، ودابا غادي نخدمو 7. اذا نطلعو ب3، 1، 2، 3. وغادي نخدمو 7 ديال الاعمده. اذا ها جوج، 3 الاعمده، 4 الاعمده، 5 الاعمده، 6 الاعمده و7 الاعمده. دابا غادي نخدم 8، 1 2 3 4 5 6 7 و8، وغادي نسدها. والعمل تيتكرر كذلك ب7. اذا غادي نخدموهم 1 2 3 4 5 6 و7، وغادي نخدم 1 2 3 4 5 6 و7، وغادي نخدم كذلك 7. 2 1 2 3 4 5 6 و7، ونخدم كذلك 8، 1 2 3 4 5 6 7 8، ونحذف كذلك. والعمل تيستمر حتى ندور الدوره كذلك. صافي. اذا دابا خدمنا 7، كذلك غادي نخدم 8، 2 3 4 5 6 7 و8، وغادي نسد، وغادي نجي لهنا للثالثه ونسد. دابا غادي نطلعوا 3، 1 2 3، هذا عمود خصنا نخدمو 6. اذا على العمود الثاني 3 4 5 و6. اذا غادي نخدمو 8، 1 2 3 4 5 6 7 و8، وغادي نسد، وغادي نخدم كذلك 8، 6، 1 2 3 4 5 و6، ونخدمو كذلك 8، 1 2 3 4 5 6 7 و8. اذا العمل تيتكرر. دابا تنخدمو 6، اذا غادي ندور الدوره. اذا كنا تنخدمو 6، دابا غادي نمشي لهنا، غادي نخدم 3، 1 2 3، وغادي نعمر 5، 2 3 4 و5، وغادي نخدم 1 2 3 4 5 6 7 و8. اذا اي عدد تتحذفوا، كل سطر تتحذفوا واحد حتى توصلوا للتالي ديال 2 و1 هي باش تسدوا. اذا 2 3 4 و5، وغادي نخدم كذلك 8، 2 3 4 5 6 7 و8، ونسد وننتقل عند الاخرى كذلك نخدم 5. اذا غادي نستمر انا بنفس العمليه بهذا الشكل هكذا. اذا درت الدوره كذلك ديال 5، وغادي نمشي عند ديال 3 وغادي نسد. دابا غادي نطلعو ب3، 1 2 3، وغادي نخدمو غير 4. اذا ها العمود الاولاني، ها الثاني والثالث والرابع، وكذلك نبدلو اللون عاوتاني وحنا نازلين. 1 2 3 5 6 7 و8، وغادي نجمع ونمشي نخدم كذلك 4. من الجهة الاخرى، واحد، جوج، ثلاثة وأربعة، ونخدم كذلك ثمانية، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، 6، 7 و8، ونسد ونمشي كذلك نخدم. إذا واحد، جوج، ثلاثة وأربعة، ونعمر ثمانية. إذا بهذا الشكل هكذا غادي ندور الدورة. إذا هنا كذلك درت الدورة كلها، وغادي نمشي عند الثالثة وغادي ناخذ فيها بهذا الشكل هكذا. دابا غادي نبدل الخويط كذلك. اذا كنا في 4، دابا غادي نكونوا في 3. اذا غادي ناخذها بهذا الشكل هكذا، واحد، جوج، ثلاثة، والثانية والثالثة، ومن بعد غادي نخدمو 8، واحد، جوج، ثلاثة، 4، 6، 7 و8. وغادي نجمع وغادي نخدم كذلك 3 من الجهة الأخرى. إذا واحد، جوج و3. منين نسالي هاد السطر غادي يبقى لي غير ديال جوج، صافي هو بجوج غنسدو. 4، 5، 6، 7 و8، ونسدو كذلك ونخدمو 3. إذا بهاد الشكل هكا، واحد، جوج و3. إذا غندور الدورة ديال 3 بهاد الشكل هكذا. إذا حنا ساليت كذلك الدورة، غادي نجي لهنا وغادي نجمع ما بيناتهم. دابا غادي نديرو غير جوج، واحد، جوج، ثلاثة، وغادي نديرو غير جوج أعمدة، ونديرو واحد، جوج، ثلاثة، 4، 5، 6، 7 و8، ونجمع وننتقل عند الجهة اللي من بعدها ونخدم كذلك جوج أعمدة، واحد، جوج، ونخدم 8، واحد، جوج، ثلاثة، 5، 6، 7 و8، وهذا آخر سطر. إذا من بعد شنو غادي ندير؟ غادي نمشي لهنا وغادي نخالف ما بيناتهم. إذا كلهم ندير هكذا حتى يتبين ليا العمل بهذا الشكل هكذا، هذه هنا وهذه هنا، وناخذ الجهة اللي من بعدها بهذا الشكل هكذا. إذا نتيقن بأن هذه هنا وهذه هنا، وعاد ناخذها بهذا الشكل هكذا باش ما تقلب لكمش، يجي ديكورها زوين بهذا الشكل، تجي محلولة. اذا كذلك هذه هنا وهذه هنا، وناخذوها بهذا الشكل هكذا صافي، وندور عليهم كاملين وانا تندير لهم نفس العملية حتى نوصل لاخر وحده. اذا بهذا الشكل هكذا. حتى لاخر وحده. اذا غادي ندور معاهم كاملين وعاد نوريكم كيفاش غادي نجمعوا اخر حاجة. اذا هنا ساليت ديال جوج وغادي نجمعها مع اختها هكذا، وغادي نخلي الخيط هنايا حتى نجمع هادشي كلشي. اذا نجمعهم بنفس الطريقة اللي وريتكم ونرجع. اذا غادي تجمعهم حتى للتالي ديالهم، اخر وحده اللي ديال جوج تما فين غادي تحبسوا بهذا الشكل هكذا، وانتم تتزيروا حتى للتالي ديالها. اذا غادي تحصلوا على هذا الشكل من تجمعوهم. اذا اخر وحده قلت لكم هي هذه. هانتوما شوفوا شنو غادي ندير، نمشي نقبط هذاك الخيط اللي ساليت به بهذا الشكل هكذا، وغادي نمشي لعند اول وحده بهذه الطريقة ونسحبها بهذا الشكل هكذا، وكلهم غادي ندير لهم نفس العملية، نسحب. اذا ها هي الاولى، ها الثانيه، ها ثلاثة، أربعة، خمسة، وحاولي تزيري، ها ستة، ها سبعة، ها ثمانية، ها تسعة، 10، 11، 12. إذا آخر وحدة هي هذه، نجيو بعدا لهنا ونسحبوها من هنا وغادي ناخدو هاد 12. اذا دابا شنو غادي ديروا من بعد ما جمعتوهم كاملين؟ غتبقاو تحذفوا. اذا هذه هي اخر وحده، ها هي غادي نجمعها. دابا غتبقاو تحذفوا، هانتوما لاحظوا. اذا هذه خدمتها، هذه نحذفها بهذا الشكل هكذا ونجمعها بهذه الطريقه. اذا هذه خديتها، اللي موراها مباشره هي هذه، غادي نحذفها. اذا هذه خديتها، اللي موراها مباشره غادي نحذفها كذلك، وانت مستمره تتجمعيهم كاملين بهذا الشكل هكذا. حاولي تزيري كذا ونحذفو وندوزو عند الاخرى كذلك ونحذفو. اذا حتى تضيق لنا مبقاش تبان، ومن بعد غادي نديو الخيط للداخل ونفينيوه من الداخل. اذا بهذا الشكل هكذا. بقات لي اخر وحده بهذا الشكل هكذا. دابا غادي نقطعو الخيط. اذا غادي تقطعو الخيط وغادي تدخلوه للداخل هنايا وغادي تفينيه من التحت. هذا هو الشكل اللي غادي تحصلوا عليه. اذا دابا غادي نجي لهنا وغادي ندير لها مناش تعلق، انما قبل غادي ندير بعدا الحبيك غندور معها كلها وانا تنحبك بهذا الشكل هكذا. جوج وندي مور الكروشي، جوج في الكروشي وندي اللور ونسحب هكذا ونسحب. اذا غادي ندور معها كلها بنفس الطريقه ونرجع. لاحظوا البلاصه اللي خدمت فيها شي كيتسرحات، وشو هاد البلاصه اللي ما خدمتش راه مازال مجموعه. اذا غادي ندور معاها كلها. اذا من بعد ما وصلت غادي ندير لها مناش غادي تعلق. اذا 3 غادي ندير لها 1 2 3 ونجي لهنا صافي.